هاد المباشر هادو، لانه السيدة من بعد ما سالينا معها ال live كتهضر مع هاد لا باش الراجل يعني شي امور المهم في شكل حيد، غير بلاتي، غير بلاتي، غير بلاتي عليا خويا، بلاتي. بلاتي عليا، بلاتي عليا خويا. واش هو اللي راه كيحلف؟ راه معايا، راه معايا. دابا الناس ما يشوفوش، انا اللي كنشوفو. راه مهبلني، روني في حياتي، روني. قال لي نوضي نوضي باش نديرو انا وياك الرياضه. زعما كنديرو انا وياه الرياضه. راني دايرة قناة في اليوتيوب انا وياه، وكنديرو انا الرياضة انا وياه، كنطيبوا بجوج، ناكلوا بجوج. دخلوا عندي الناس، دخلوا عندي القناة ديالي وتفرجوا وتشوفوني كيفاش كنعيش انا وياه، وكيفاش كنطيب انا وياه، كيفاش كنديرو انا وياه الرياضه. صبر واحد شويه، صبر شويه، صبر شويه، غير صبر. واش هادشي هو؟ اصبر بلاتي، صبر بلاتي خويا، بلاتي. بزاف ما كتهرس عليا الماعن خويا، ما تهرسش عليا الماعن. عاد لا مش الرجيم مني خويا، ما تهرسش عليا الماعن، الله يرحم لك الوالدين. ما تضربنيش. لا غير صبر، غير صبر. ما تضربنيش اخويا، ما تضربنيش، ما تضربنيش. واش دابا راه معاك؟ ما تضربنيش، ما تضربنيش، قلت لك ما تضربنيش، ما تضربنيش. ضربني كيقول لي ما تهضريش مع الناس، لحقاش هو كيغير عليا، هو كيصرف عليا وكيغير عليا، وكتغير عليا خويا، كتغير عليا، كتصرف عليا، بصح ماشي حتى لهاد الدرجة هادي. ما تضربنيش اخويا، ما تضربنيش. قلت لك انا حيت قصير ولا ما تضربنيش اخويا بالسقل. وغنديروا الرياضة غير شوية، ورصا صاحبي، رصا مالك، ما تضربنيش، ريح ريح. تعاود دير شي حاجة ما غاديش نتفاهم انا وياك. واش كيهضر معاك دابا ولا؟ ما تخدشليش في المواعن. قول لي انا. واش كيهضر؟ ما تسدش الباب، ما تسدش عليا الباب اخويا، ما تسدش عليا الباب. الاخوان اخوتي هادشي بزاف. انا راه معيشني في المراة، ما تسدش عليا الباب اخويا، بعدني. انا مزاوق اختي، بعدني اخويا، راه عايش معايا في البيت، راه عايش معايا في الدار، وعايش معايا في البيت. اش نديرو انا وياك الرياضة، نديرو انا وياك الرياضة. انا كندير انا وياه في القناة ديالي، كنديرو انا وياه الرياضة، كنطيبو بجوج، ناكلو بجوج، عايشين انا وياه كيما هكا، عايشين انا وياه بحال الراجل وامه. لا غير قبل تبان لي كتهضري انت وياه الولادة، ما الولادة كنهضر انا وياه، راني حامله معاه، راني حامله معاه عباد الله، راني حامله معاه، راه عندي 5 شهور، عندي 5 شهور في كرشي. وكيقول لي مرة مرة دير الرياضة، وتبقاي دير الرياضة على كرشك بحال هكايا. هو دابا قال لي هكا، قلت له علاش غادي ندير هاد الرياضة هادي؟ قال لي باش من تقربي تولدي، باش يخرج الولدي، يخرج يولي طيارة، يمشي لفرنسا، اوروبا، امريكا، فين ما بنت له يمشي. دابا غير هاد الشيء اللي راه يتحرك ولا هو راه معايا اخويا، كاع ما تخاف ما والو، ما غاديش ياديك، ما غاديش ياديك، راه غير معايا انا، راه عايش معايا انايا هكا. انت كندير بحال هكا، قال لي ديري هكا الرياضة باش على حساب الولادة، من نجي نولد ولا من النهار اللي غادي نولد يخرج فيه الساعة ويخرج طيارة. وهما العادة ديالهم هكا، من كل من تحمل معاهم شي وحده ولا شي واحد يكون مزوج وتحمل معاه شي وحده، قال لك ملي كتقرب تولد يكون عندها من 5 شهور الفوق وهي كدير في الرياضة، دير في الرياضة باش يخرج الدري. والصبر، يلاه الصبر باش نديرو انا وياك الرياضة. انا دابا قال لي دير الرياضة، دابا رشقات له قال لي دير الرياضة بحال هكا، كيقول لي دير traction هكا هكا. هكا نولي ندير هكا. دابا هو كيقول لك دير هادشي هذا، هو كيقول لي ديري هادشي هذا، هو اللي كيقول لي ديري الرياضة وديري كلشي. لا مش تراجع، مش هادشي هذا الفضيحة هادي عاوتاني. يا ربي الله يسلك هاد النهار على خير وصافي. ما تضربنيش، ما تضربنيش، ما تضربنيش. دابا راه معايا هنايا، كحز ليه اخويا، ما ترميش عليا رجليك. الناس راه معايا، الناس نهضر مع الناس اخويا، ما انا تقيسنيش، ما تقيسنيش، ما لا مش ضروري، ما تقيسنيش. راه باغي يدير شي حاجة، ما تقيسنيش، باغي ينعس معايا، باغي ينعس معايا، انا ما بغيتش نعس معاه. انا مشيت للحمام، مشيت انا وياه للحمام، ما قداش اخويا. راني دابا اختي غير هذاك البخور اللي درتيه واش هو؟ راني حامله، راني دايرة الجاوي الابيض، هو كيبغي الجاوي الابيض. شتي اختي الميكرو الله يرحم الوالدين، هو كيبغي الجاوي الابيض اخويا، كندير له الجاوي الابيض والشبه، الجاوي البيض والشبه هكا خويا. تبخر، يلاه بخر اخويا، فوت عليا من هنا. ارسا ارصا قلت لك ما تهدرش، ما تقيش الماعن، ما تقيش الماعن اخويا، ما تقيش الماعن لين الشيطان. واه انا كنهضر مع الناس كاع، وشنو كاين؟ شنو كاين؟ كنهضر مع الناس، لقيتي شي واحد حدايا؟ ما كاين حتى شي واحد حدايا، راني غير كنهضر بفمي. ما تضربنيش قلت لك، ما تضربنيش، بعيد مني اخويا، بعيد مني لهيه، بعيد مني، بعيد مني. تهرس عليا انا الماعن هنايا، مالك خويا؟ عجبك الحال؟ لا ما غاديش ياديك، هما الناس كاع خافوا منك، باغيين يمشيو بحالهم، حشومه كاع. خلي عليك الماعن راني غادي نوض لك، وما غاديش نكون انا وياك مزيانين. الله يرحم الوالدين، بعيد مني، عطيني شبر اتساع، عطيني شبر اتساع. راني حامله زعما راني حامله بولدك، ولا نسيت؟ ولا 5 شهور في كرشي، شحال باقي لي باش نولد؟ باقي لي 3 شهور، وما كيولدوا غير على حسب 8 شهور، ماشي بحال الناس عاديين، هما غير 8 شهور. دابا غير هذا الحنين ولا ما كاوت. اخويا راني معاه، راه عام وهو مشرب لي المرار، قال لك كيبغيني وكيكرهني انا نهضر مع الناس، ما يبغينيش نهضر مع شي واحد. لا هادشي اللي كيتقلق بولي، وهو راه معايا، ها هو معايا، راه ياكل معايا، راه ينير معايا، وراه ياكل معايا، راه ياكل معايا. انا كبيت له كاسو ديال اتاي، والله ما كبيت له كاسو ديال اتاي، ارصا كبيت له كاسو ديال اتاي، والله ما بغاش يشربو، قال لي ما نشربوش، ما صايبتيليش اتاي مزيان. مالي اخويا انايا، مالي على حالي كاع، خويا طلقني بعيد مني كاع، ما نتزوجش بك انا، باقيين غير متصاحبين انا وياك، صافي بعيد مني، تا انا نخرج ندبر على راسي، بعيد مني اخويا، تقربنيش، ما تقربنيش، لحمي كامل زرق، نعل الشيطان، لحمي كاع زرق، بعيد مني اخويا. لا ما تقوليش قران اخويا دابا، من بعد بعيد مني، بعيد مني، راني غادي نضربك الوجه، بعيد مني يا صاحبي، بعيد مني، بعيد مني، بعيد مني، بعيد مني اخويا، بعيد مني، طلقني، طلقني اخويا، بعيد مني. شو كي راه يدير ليا؟ ها انت كيهرس ليا الماعن. اختي حنا غادي نقطعوا ال live. اختي نجاة الله يعطيك الخير، انا مزاوقه، الله يرحم الوالدين. لا خويا ما غاديش ياديك، الله يرحم الوالدين. غير انا وياه، هذه هي حالتي، كنعيش انا وياه، الله يحفظك. لا هكا كنعيش انا وياه كاع، ما تخافش اخويا. واه ها يبقاو الناس عادي، يبقاو يجيو عندي انا الضيافه، انا يجيو عندي للدار، يجيو عندي انا للدار، حرم عليا الضيافه وحرم عليا كلشي. لا ما غاديش ندير الرياضه، والله ما نديرها، سير بعيد مني، بعيد مني قلت لك، يلا بعيد مني. طيبتي ما تضربنيش الحمار، ما تضربنيش، ما تضربنيش. زاوق نقطعوا. الله يعطيك الخير اختي، الله يرحم والديك. هذا الشيء هذا ما عاودنا مش تراجع. الناس يدخلوا عندي غادي يشوفوني، يدخلوا عندي القناه باش كنعيش. ما قديتش اختي انا والله الا. واخويا انا بعيد مني دابا هذا السيد. شنو راه واقع؟ قال لي علاش زعما تهضري مع الرجال، علاش تهضري مع الرجال؟ انا في الاول قلت له غادي يجيو عندي الصحافه باش نحكي للناس شنو عندي، قال لي مرحبا بهم. وملي كيشوف هكا راجل خصو ما يشوفش راجل، ما يشوفنيش كنهضر مع راجل كاع من غيره هو، ما نبدلوش. قال لي ما نبدلوش، وحتى انا ما نبدلكش، غير دوز تجلس، ما غاديش نبدلك. ياك انا كنت كنخرج، كنت كنفسد، كنت هادي، انت خرجتني اخويا من الفساد وخرجتني، والله يكثر خيرك. بصح باش تخليني ما نهضرش مع الناس اللي حشومه، ياك ما كندير والو، انا ما كنخونكش، واه انا ما كنخونكش اخويا. دابا فين راه؟ هو حدايا، هو جالس هنايا، واه هو جالس حدايا. لا ما تخافش اخويا، ما تخافش، ما تخافش، انا مولفه انا وياه، مولفه انا وياه، لا مولفه انا وياه. انا هكا نضحك عليك في الاول تاع صدق هادشي هذا. لا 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 ما واش ديما كيجيو عندك الناس يوقع بحال هادشي هكا؟ ديما كيدير ليا ما surtout الليل ما تنعش، تجي عندي شي ضيفه ولا تبات عندي ولا تبات حيه، غير نطفي الضو، غير نطفي الفولا، الرفس ينوض في البيت. جا معايا هو والحيوط، معايا حتى شي واحد. ودابا هنا شكون اللي كيخلص الكريه، شكون اللي كيجي؟ هو كيعطيني، كي كيوصل الكري كيعطيني الفلوس، كيعطيني. ها هو دابا عطاني 400 درهم à part هادشي هذا اللي تقضاه ليا، و à part الثلاجه اللي معمرها ليها هي. سمح لي خويا غادي نوري الناس نقضي لي وكلشي كيتقضى لي، ما كتخصني حتى شي حاجه. à part كلشي راه عندي. الخضره ها هي الخضره، وري الناس باش يشوفوا هادشي كامل، هادشي كامل كيتقطع ليا هو. وري الناس باش يشوفوا، وري الناس باش يشوفوا، وري الناس باش يشوفوا. فهمتوا. يلاه نصوري الناس باش يشوفوا. يعني هادشي هذا هو كيشري؟ هو كيشريه ليا. عندي كلشي، عندي الخضرة، عندي الربيع ديالي، عندي جاب ليا الحوت، ها هو جاب ليا كلشي، جابوا ليا هو البطاطا، كلشي اللي بغيتو كيجيبوا ليا، كيعطيني انا الفلوس وكنمشي نتقضى كنجيب كلشي. الدجاج هو كلشي عندي، ها كلشي كيجيبوا لي هو. ها انت وري الناس كلشي موفروا لي، ما بقيت كنخرج، ما بقيت كندير حتى حاجة، بقيت كنفسد، ما بقيت كندير حتى شي حاجة. علاش كيقول لي هو موفر لي كلشي اللي بغيت، علاش ما بقيتش كنخرج؟ اللي بغيت نقول لهاد الناس اللي ما كيتيقوش في هاد الشيء يتيقوا في هاد الشيء هذا، لحقاش انايا كنت كنضحك، كنشوف شي وحده مريضه ولا مسكونة ولا شي واحد مسكون كنضحك عليه، وليت انا تبليت. انا كنوجه ال message لهذوك الناس اللي كيضحكوا على الناس اللي كيكونوا مراض بحال هكا، راه كيجي واحد النهار اللي كيتبلاو وكيتقاسوا حتى هما وكيوليو حتى هما مسكونين. ونشلو ديما متناقشين انا وياه، ديما متناقشين. كيقول لي انا كنصرف عليك بصح، نصرف عليك ونهزك ونخلص عليك الكرا ونعطيك اللي بغيتي بصح، شنو هي؟ ما تهضريش مع الناس، ما تهضريش مع الناس. انا كيغير عليا، ما يبغينيش نهضر مع الرجال، ما بغينيش نهضر مع الرجال. ايوا خويا هاد الطابله هادي اللي رونتها لي دروك دابا شكون اللي غادي يجمعها لي انا هاد الطابله هادي؟ البخور اللي درتيه بحال اللي خانز، بحال اللي مشى. لا هاد البخور هذا ديالهم، ديال العادة ديالهم هما، ها هو كحل ديالهم هما، ماشي ديالنا حنايا، ديالهم هما. الا ما بخرش هو بهاد الشيء هذا ما كيكونش مزيان، خصني نبخر له. دابا العادة ديالهم هكا، العادة ديالهم هكا. واه لا خويا علاش غادي تقطع؟ علاش غادي تقطع؟ راه normal عادي، ما تقطع ما والو. علاش غادي تقطع؟ راني نهضر مع الناس، علاش غادي تقطع؟ نهضر مع الناس باش نوريهم. وا خويا غير سير ليه، غير سير ليه، بعيد مني، سير ليه، بعيد مني اخويا، بعيد مني، بعيد مني اخويا، ما تضربنيش، بعيد مني اخويا. مزا وغادي نقطع اختي وغادي مشاهدي شفتي بك ما كتشوفوا معنا شي حوايج كيوقعوا هنايا bizarre صراحة. انا ما شي هذا كاع هذا هاد الناير ديالك نتايا ضربني بالناير وضربني بهذا نير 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 ديال هذا درت انايا. ايوا يلاه شوف كي دار ليا انا الماعن، شوف كي دار ليا الماعن، شوف كي دار ليا الحالة. بالسلامة حوايج كتحرك اخوتي هنا بوحدهم. شوف كي دار ليا يا ربي السلامة. انت شوف كي دار ليا الحالة. الله يلعن الشيطان، الله يلعن الشيطان، بعيد مني، بعيد مني، ما غاديش تكون غير خلي بعيد مني، بعيد مني اخويا، بعيد مني، ما تضربنيش، ما تضربنيش، ما تضربنيش، ما تضربنيش، ما تضربنيش اخويا، ما تضربنيش اخويا، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، ما تضربنيش، يا ربي السلامة، يا ربي ما تضربنيش اخويا، ما تضربنيش، ما تضربنيش هذا الشيء هذا، ما تضربنيش اخويا. واش ديما كاين بحال هادشي هذا؟ ديما هادي هي حالتي مع انا. كون قلتيها لنا من الاول كاع ما نطلقوا. لا خويا ما غادي يقول لك والو، ما غادي يقول لك والو، ما غادي يدير لك والو خويا، انا غير بيني وبينه. هز داك الكرسي والله ما نهزو، انت اللي رميتو تما. تبقى تجي فينا شي حاجة ولا ما غاديش يقيسك اخويا، ما قاسكش، ما قاسكش اخويا نتايا، ما قاسكش انت، راني غير انا وياه، راه حداك واقف وراني غير انا وياه كنهضروا، ما شايفوش هو حداك وانت ما شايفوش. شي داركم عند والديك كيبقى لك بحال هادشي هذا اختي؟ ايوقع ليا كلشي، فين ما نمشي راه معايا، ما كيتفرقش معايا كاع. لا واش كتدابزي بحال؟ كندابز انا وياه ونعس بوحدي في البيت، ما خصنيش. مرة كان قال لي واحد السيد هو ما تقتلوش، واش بصح؟ واه نيشان، نيشان بحال هكا، نيشان بحال هكا، نيشان كيروه بيا، وغير يهضر نيشان مع الناس، غير يكذب عليهم ولا نهضر نيشان مع الناس. واش تبغيني نكذب عليهم؟ نكذبش انا، تقلب عليا انا الصوالح، تقول لي انا نديرو الناير ما نديرو الناير. وتقلب عليا انا الماعن. بعيد مني، عطيني شبر اتساع، ما تزوج بيا ما تزوج بك اخويا. نخرج اخويا، كنت في فساد غادي نرجع للفساد، ما تقيسنيش اخويا، ما تهضرش معايا صافي. غادي نخرج نرجع للزنقه، غادي نخرج نمشي نشرب ونكمي ونفسد ندير كلشي. يلا غادي نبعد منك، ما غاديش نتزوج بك نتايا مروني معيشني في الجحيم، تهرس لي الماعن وتهرس لي توسخ لي حوايجي. اش بيني وبينك اخويا؟ انا ما تصرف عليا ما معايا، نتصالحوا انا وياك، نتصالحوا انا وياك. ها هو قال لك باغي يتصالح معايا، ايوا اجي لعندي، يلا دوز من هنايا، يلا دوز من هنايا نتصالح انا وياك، دوز من هنايا نتصالح انا وياك. اجي حبيبه، اجي اجي نتصالح انا وياك. عطيني الفلوس اللي بغيتيني نتصالح معاك. كيفاش يعطيك فلوس؟ يعطيني فلوس باش نتصالح معاه، لحقاش اليوم مشى تقدا ليا الناير وجاب البخور، البخور ما جابهمش من هنايا، جابهم من ازرو من بلادهم. جابهم الفلوس، الفلوس كيحطهم لي تحت الوساده، تحت الطابله، تحت الفلوس. انا الفلوس كيحطهم لي ديما تحت الوساده. دابا ملي دابا انا وياه قال لي نتصالح انا وياك، تصالح معايا، تصالح معايا، حط لي فلوس. يلا حط لي حبيبه الفلوس. Bien sûr يكونوا الفلوس، كيحط لي الفلوس. ها هما الفلوس، والله الا الفلوس هادي، ها الفلوس. ها هو حط لي 200 درهم غير باش نتصالح انا وياه. عاد باش نراجع. حط لي 20 فرانك غير باش نتصالح انا وياه. هاي يلا حبيبي، ها بوسني هنايا. إذا شفتي في كما كتشوفوا معنا الوساده كانت خاوية، جبدات من تحتها 200 درهم كي دارت لها ما نعرف شي حوايج كيوقعوا هنايا خوتي. انت هي كتمرضني عاوتاني، كتبقى تعصبني وتقلب ليا الطابله. لا ديما كل نهار كنلقى الفلوس من تحت الوساده، كيخلي ليا مصروفي، واخا كيتقدى ليا كيخلي ليا مصروفي. لحقاش هو غادي يسافر، غادي يسافر، لا غادي يولي يسافر، غادي يولي يسافر. لا حتى الوساده دابا، حتى الوساده ولا قلتي له يزيد لك، حطيها هذيك. ها هي. الا قلتي له يزيد لك 200 درهم يزيد لي، زعما نقول لي زيد لي، زيد لي، يحطها لك تما تحت الوساده، يزيد لي. واه لا واش كاين دابا الاخر؟ واه كاين، يعطيني يعطيني، نقول له زيدني زيدني. واش هادشي هذا اختي دائما كيوقع لك؟ هاد كيوقع لي انا، واخا كنعيش انا وياه هكا، الفلوس كيعطيني، الفلوس كيعطيني. ها هي 200 درهم الاولى، ها هي. دابا هو قال لي الا بغيتي نزيدك الناس معاك، وزيدني والناس معاك. يلا زيدني فلوس ولا نخرج نفسد، تعطيني فلوس ولا نخرج نفسد، نخرج الزنقة، دبر على راسي، دبر على راسي اخويا. انايا تعيشني في هذا الجحيم. ها هي، ها 200 درهم اخرى، ها هي، ها هي 400 درهم عطاني، عطاني 20 فرانك الاولى و 20 فرانك الزوجة. 400 درهم عطاها لي غير باش نتصالح انا وياه. صافي حبيبه، صافي، هاي صافي، ما فكرتش صافي غير ناس تعالجي مع هادشي هذا. ما كيبغينيش نقول هاد الهضرة، ما كيبغينيش نقول هاد الهضرة. انا اختي هادشي vraiment راه بزاف والله. وا لا انا ما كيبغينيش انايا نهضر على شي حاجة سميتها نداوي ولا لا، اي حاجة كنبغيها كتجيني. دابا ما كيبقى ما تركبش السوق شي تصرع عليك ولا شي حاجة، شنو حوايج يتصرع عليا انايا؟ بحال من نكون غادا للسوق ولا نخرج بحال كنكون كنتمشى ويتصرع عليا شي واحد، نكون ما واصلاتوش ويتصرع عليا، يتمشى même pas جوج خطوات ولا عندك في ديك الدقيقة تكلم فيه، اما تدخل فيه طوموبيل ولا يطيح يتهرس ولا المهم حاجة توقع له. الا ما وقعتلوش في ذاك النهار نعطيك 3 ايام، اما يتخسر في وجهه ولا يطيح في الطريق يتهرس ولا يتقرد ولا تدخل فيه طوموبيل، المهم حاجة تصرالو داك السيد هذاك. وماشي يعني من عنده، هو اللي كيضربه، هو اللي كيأذيه، اللي اذاني، اللي اذاني كتكلم فيه. يعني ديما شي واحد يتصرع عليك ولا شي حاجة مشى فيها. هذاك انا عارفه بلي مشى فيها، ونشوفو ويجيب لي داك بنادم حتى لقدامي ونشوفو هكا مهرس ولا مضروب ولا داير قصيدة.